كانوا يقولون حسب ما نسمع من اهلنا قبل كل واحد له شبيه، وما كنت اصدق اخوي نوري، بس اليوم شفت واحد نسخه منك بالضبط، كلش يشبهك. اي طبيعي، ترى الناس يشابهون نعمان. لا مو هيك اخويا، كان نسخه بالضبط منك، كلش يشبهك. هيك لابس بنطلون مشقق، وبعدين هيك دا يسوق ماطور دا يسوق وشعره طويل هيك مسوي قصايب، بس انت اقرع مو مثله طبعا. شعره طويل وماطور، لا عمي اكيد مو اني. اما نوري يسوق ماطور شلون ترى ماي الخاطر الله. أنا إذا بالحلم أشوف ما أصدق، إنه بالحقيقة مستحيل. يا معودين تالي وقت يسوق ماطور. شنو الحكي؟ مو أنت طبعا أخويا. كان لابس هيجي مال الشباب وهيجي. ها شنو؟ كان لابس تراجي. لا إله إلا الله، عمي شو عليك أنت؟ شي يلبسون العالم خلي يلبسون، هم أحرار، شو لك علاقة بيهم؟ مو هيجي مو؟ شعوف منه الخاطر الله، رجال بعمرك شلون يلبس جنز مشقق ويطول شعره؟ شلون؟ ومسوي قصايب هم بشعره، يصير؟ يا معود نعمان، انت شقد قديم، شلبت، هسه مو تقول انا اوروبي وخبصه، ما لك علاقة بالعالم ايش تلبس وش تسوي؟ انا ما دا اقول عليك اخويا، انت ليش تعصب ها؟ انا اقول على هذاك الاثول واصل عمره 60 سنة وراكب ماطور ومطول شعره. طالع برميل عبالك، لا مو برميل، هيجي مدالي عبالك صاير، الواحد شوية يخجل من عمره، مو معقولة واحد بالعمر يتصرف هيك تصرفات. شنو قصدك يخجل من عمره؟ ليش انا عمري ايش قد يعني مثلا؟ انا ما دا اقول عليك اخويا، انا اقول على هذاك الرجال. شكو اخويا؟ اخ يا يابا، ايش تأذيت؟ شنو هالشقه؟ صار بيك؟ دقيت وشم. يا وشم؟ قصدي انطخيت هنا وتأذيت شوية، ظل اثر الطخه شوية، وهسه شوية دا تأذيني هواية. يابا يابا يابا، انت تغير طبعك من كبرت اخويا. دكتور تعال شوف ايش صار بي، يلا. عمو شو كفر ردنك؟ وليش عيني؟ اذا ما تكف هالشون راح اشوف. لا تشوف، ملك علاقة انت، بعدك مو دكتور، روح خلص كليتك وبعدين تعال شوف، يلا يلا. شو عمو نوري دا يتصرف بطريقة غريبة؟ والله ما اعرف، بس يمكن بالعركة ضاربين راسه، على مود هاي هو هيك. متغير طبعه متغير هيجي هيك. يلا نوري، هاللبس كلش يلوق لك، ليش دا تعاند؟ روح هيجي للمكتب. يا أبدا طيري، انت مخبلة؟ أنا أروح بهاللبس للمكتب؟ مخبل أني؟ ليش تعاند هيجي كله؟ ما دا افتهم. يا معودة دا طيري، شنو عاند؟ بارحة نعمان لك قصدي. صدق؟ ايش قال؟ يا معودة الله ستر ما عرفني، قال شفت واحد يشبك بالضبط واستلمني مربعتين، هيجي ملابسه هيجي قلاطته. كلش كوميدي. يلا قومي قومي خليني اروح البيت اوصلك، اغير ملابسي واطلع المكتب، يلا يلا امشي خلينا نروح. التاكسي يلا نمشي. نوري دير بالك. اخ. هي ولك غبي، انت شلون سايق دراجة ها؟ راح حظ اللي انطاك اجازه، شنو انت ماخذها من سوق مريدي؟ هاي شلون سياق السوق انت؟ نعمان سوى حادث. انت ما قدامك مواني، جاي مثل الاثول، جيت قبل ودعمتني، هيك الواحد يطلع من الفريق. ايش تقول انت؟ ترى هذا من هنا اكو مكتب تاكسي والتكاسي كلها تطلع من هنا، شنو انت ما عندك عقل؟ هو انا ما افكر؟ لو انت اساسا ما تعرف اي قوانين مال السياقه. انت تقول لي ما تعرف قوانين السياقه؟ ترى والله وبالله اخنقك، هنا انا ادفنك هنا. ها؟ شعره وقع، شعره طلع بيدي. أنا بحياتي ما شايف هيك شيء، مستحيل. يعني إذا ضربه بوكس هم راسه يوقع هيك ويموت. كافي عاد حجي نعمان، كافي عاد، اصحى، أنت منو تريد تضرب؟ مدام لينا، أنت ايش عندك ويا هاي السرسري؟ والله راح أقول له لأخويا نوري، راح أقول له طالع ويا واحد غريب. منو السرسري؟ قندرة. أبو نوري ايش بيك؟ شنو ضحك؟ يعني هذا السرسري اللي شفته البارحة أني كان أنت. كافي ضحك لك، كافي ضحك، بالله العظيم حشيلكم واشيلكم برا، افتهمتوا؟ كافي ضحك عاد، كافي. تمام، ما نضحك تمام.